كان لا كان قديم الزمان كان في انسان خرا اسمها سايا. ها؟ ايش عملت؟ بس حالي باكل. عندي لك هيك احلى فيديو بتاريخ تصوير react، اصبر. okay. هيك احلى مخلوق بالعالم، هيك احلى انسان بالعالم. هون مشان مقطع، okay هون مشان مقطع. انا ما شفت الفيديو كله بس عشان تعرفوا أنا ما بعرف ايش هذا الفيديو، بس هيك اكيد ما هيك بالحظ هيك. okay. بالحظ كاتب عنوانه بالضبط. ان شاء الله كله مخلل، يا ريتني مخلل. يا رب كله مخلل، كله مخلل، كله مخلل، مخلل. وقصة الله ولا كرهتني طبق مخلل كله. يسعد ربك، يسعد ربك. كرهتني جزر هيك تصير. بكره حجيب جزر، هيك بكره حجيب كيلو جزر. اهلا فيكم حلقة جديدة من فلوقات عمر. كيفكم؟ شو اخباركم؟ لا مش عارف احكي. كيف اسناني، حلوة ولا لا؟ العزايم جاي عندي ماشي، ففكرت اعمل في شغله ماشي، شفتها قبل على التيك توك قلت نجربها ماشي. فالفكرة وما فيها كالاتي: حطلب له اكل، okay، ماكدونالدز، احط له dip جوا ال drink تبعه، جوا الكولا. هلا بتشوف دقيقة، هلا خلينا نطلب له. okay so هاي بدي اطلب له اياها extra، نحط له pickles وخس وبندورة. اصبر اصبر، في option، في option اشيل الدجاجة. اصبر اصبر، فهموني هلا، بقدر اطلب برجر بدون دجاج. okay هلا انا حطيت له خس زيادة، خلل زيادة وبندورة زيادة، فهون بنشيل له خس وبنشيل البندورة وبنشيل الدجاج. هي ريموف تشيكن باتي، ريموف الملح، الملح ببلاش. okay حط. انا شفقان على اللي حيعمل الطلب، عشان شو ما يعمل حيكون مفكر حاله غلطان بالطلب. ايش بدك؟ شو بتسوي؟ ايش عم بصور شغله بعزايم مقلب. بدك واحد فيك؟ مبدئيا صرت انزل على قناة ال reaction اللي اسمها زفت react، هون حاط لكم زفت react، اعمل subscribe، روح احضر الفيديوهات عشان الناس عجبتهم الفيديوهات كثير. okay لما نزلها على زفت react. okay فمبدئيا هي فيديوهات reaction ما إلها داعي بالمرة، بس حلوة. okay هيك كثير طالعه عفوية ماشي. فحط لكم رابط القناة بال description، ما تخلوها تروح عليكم، روحوا احضروا فيديوهات نار هيك، نار نار نار، حريقة حريقة حريقة، روحوا احضروا. okay هاي الطلب وصل. بتعرف شو طلبت انا؟ طلبت برجر بدون دجاج، بدون اشي هيك، بس خبز. بدي اشوف شو بيطلع. تسلم ايديك. يسلموا. احلى اشي تطلب خبز من ماكدونالدز. صحة وألف صديقي. تسلم. يلا نشوف شو طلع. حطوا دجاج. انا عندي مشكلة مع ماكدونالدز حاليا. كيف يحطوا دجاج وانا حكي لهم ما يحطوا دجاج؟ بعتوا لي عن جد 10 اكياس ملح. والله حلو الواحد لو ما عنده ملح بالبيت هيك بطلب زي مليون ملح من ماكدونالدز ببلاش. والله حاعملكم حلقة شو بسموها، life hacks، خدع بالحياة تسهل حياتك. فهي واحدة منهم، لما تكون تحتاج ملح ما بتعرف كيف تجيب ملح، سهلة، تفتح ماك بتطلب مليون ملح عادي ببلاش. هون عندنا هاي chili sauce، وعندنا ال drink تبع عزايم، هذا drink عزايم ماشي. تمسك الشلمونة هاي الصوص بتسوي هيك، okay فاتت، تفوت هاي هيك تنزلها. ترى okay ما فرق طعمها. بنجرب نحطها بكيس المايونيز. okay ال chili sauce ضاعت جوا المايونيز. okay we go inside, we put this here, yes. اصبر اصبر، صاحبي هلا رن علي بيحكي لي بده يجي. okay ف خلينا نجرب شغلة المايونيز عليه. ماشي كيفك؟ Jesus Christ. شو سويت بالتخت؟ Nothing, I just sat on it. بدك كوك؟ شو هذا؟ يعني. You got it, then drink it. لا ما. اسكت. جوا الاكل يا حمار، لا في جوا الاكل. حمام هون، حمام عليك. You okay قلبي؟ بتعرف كنت راح اراجع هسه بتمي بقى. بسبوس وينك؟ Hi مامي. ليش هيك بحكي معه؟ ما هيك بحكي معه، بتقلدني هو. I thought I talked to my cat. Hey ماما كوكي ماما عمي كوكي أمي تعال ماما. مريض. بدك كولا؟ شو هذا؟ كولا ماكدونالدز. هسه جبتوها؟ Yeah. شو حاطط فيها؟ مايونيز. طفيت اشياء بيضة، بحكي ايش فيه؟ Okay لزقته وراه. لزقت؟ اه. Okay اسمع، الفكرة انه انت لازم ترسم على ظهري وانا احاول ارسم هون، okay؟ طيب تمام. ايش ارسم؟ عصفور؟ انا بفكر شو ارسم، اصبر شوي. بالسيف؟ انا مش لازم احكي ايش هي. الغباء يا الله. غبي يا الله. عم ترسم اشي؟ اه. يا زلمه وين جت؟ Bro رسمة كثير صعبة، شوف شوف مش فاهم اشي. ما خلصت انت، يفترض رسمة بسيطة تكون. انت ايش بترسم احرف عبرية؟ طلع. مش انا بحس فيه برسمه، لازم احس ارسم. Bro انت ما بترسم على ورقة صح؟ ما بترسم على ورقة. Bro معاق معاق، ما بقدر يعمل اي شيء. Legends never die when the world is خلاص يا شو مرسم على ظهري؟ انا بكسو عليك. أحا. ترى جبت الاثنين صح. ترى عملت الاثنين صح. انت مش زعلان على البلوزة، انت فرحان انك جبت واحدة صح؟ عليك. ولا لها دخل. مين اللي فاز طيب؟ ما بعرف. هي شوف في ثلاث هاي X ولا O؟ لا هي X، هي واضحة هاي. مش طب انا هي فزت، تخور؟ هاشم فاز. هلا بال edit انا ححط صورة خرا جنبك او شيء، شو بعرفني، هدبر حالي، بس لما اوصل انت بتسوي edit. احكي لي احكي لي كيف انت حتتنقل وقاعد تتخوت علي؟ لك ساعتين، لك ساعتين تتخوت، بدي اشوف كيف، ولك بدي اشوف كيف تتنقل. يلا. بتعرف شو هاد؟ بتعرف شو هاد؟ بتعرف شو هاد؟ بدك تعرف شو هاد؟ هذا اللي بحطه على رجلي لما اتحمم. شو سيء بالرسم يا زلمة. كل هذا بترسم حواجب؟ انطروه. بلشت؟ اه في عضو جديد عندنا بالبيت بالعائلة. Hi، اعمل hi hi. عائلة بالرب. ايش اسمه هذا؟ هذا اسمه سبلنتر. ايه علينا، سميه اسم عربي، اسم عربي عشان الكاميرا. حنفي مخاوي مخاوي يا زلمة. شو الاسم الزفت؟ مين؟ مش اسم هذا، مش اسم. الفار ال Ninja Turtles كانوا ينزلوا عنده على المجاري لما يصير عنده مشاكل. طيب بتسمي بس على اسمه. هلا بس احمد يجي على البيت ان شاء الله بشوفه. احمد بقلعه من البيت، بزته بالزباله. لا إيه إيه إيه. ليش احمد ما عنده حقوق الحيوان؟ لا احمد عنده حساسية. جد؟ Oh nice nice nice. عزايم بدي اعمل لك شغله. ايش؟ Okay قلت لك حوصلك 5000 follower صح؟ كيف بدك توصل؟ ما بتقدر. حد صغير. لو ترضى تعمله بحكي للمتابعين يوصلوا 5000. كيف؟ مبدئيا مرة كنت باكل شيبس بالغرفة وعرفوا بجيب لبنة، بحط الشيبس باللبنة، بعدين علبة اللبنة حطيتها جوا الخزانة هاي، واحمد اليوم كان بغرفتي ولقاها سألني شو هي، فهيها. Okay هاي علبة لبنة صار لها شهرين بالغرفة، طلع لونها. بدي اياك تشمها لمدة دقيقة. شوف شوف لونها. No way، مستحيل. مستحيل. 5000 follower. والله لو مليون. Hi مامي. انا حيواني انا، ها؟ انا حيواني انا، ها؟ انا بسبوس انا، ها؟ لا تنسوا تعملوا subscribe و like و share وهيك. قليل كثير. ايش ايش الزاقة؟ شو الزاقة شو؟ سوي هيك. سلنتك راح. شو هو؟ سلنتك. سنتر؟ ها ها ها. سنك اسناني باردة. انا اسناني حارة. شوي شوي خليه يجيب لك صرصور، خليه خليه يجيب. تعال تعال تعال، اعطيني اياه، اعطيني اياه. اعطيه صرصور، اعطيه عزايم صرصور. بص هون، اعطيني اياه، اعطيني اياه. عم بحاول يقتله، خليه. هو اسمع جد، لو بحبك بجيب لك اياه. يعني هو ما بحبني؟ لا لو بحبك يفترض يقتل الصرصور ويجيب لك اياه. عندي فكرة. ايش؟ اسمع غيث، غيث مروان لما جاب بسة عمل حلقة كاملة سماها جبنا وحدة تعيش معنا. عشان مشاهدات؟ نعمل زيه؟ بنعمل زيه عشان مشاهدات، مش غلط. الفيديو حيكون اسمه جبنا وحدة جديدة تعيش معنا، والوحدة حتكون البسة. كوت. ايش ايش بطة؟ اعمل حالك مبسوط. انبسط. تصرخش عليه. شكله مبسوط صح؟ بعمل mute للصوت وهو بصرخ. شو؟ شو؟ شوي شوي. كبوت. شو يعني صوت الفلين؟ هذا الصوت؟ كيف بجد بتحكي؟ كيف ما بتتحمل؟ نعم زلمة، ايش في؟ ايش مالك انت؟ جد بتحكي؟ كيف ما بتتحمله؟ هو ما بحب هذا الصوت، هذا كثير حلو الصوت. عم اغرق عم اغرق. هذا هاشم اللي حاول تبلع، حاول تبلع. طب خلينا ناخذ منه الكرسي، اصبر. تاخذ من الكرسي؟ ايه. اسحب، يلا انزل اسحب، انزل اسحب. اسحب يلا. يلا يا بسرعة عشان تضلك تحكي. جنب كيس زبالة مكانك، ولك جنب كيس زبالة. هاي رجلي. okay انت بتقطع وانا بحكي شكرا على ال mention. هاي mention، هاي mention. الترند هذا. انت عملتها هيك 100% غلط هيك. satisfying bro، انت ما بتفهم، هي شغلات الاجانب هاي. شكرا على ال mention. wow. لا مش لازم، okay. اوعى تشرح حالك، اوعى. اوه nice. wow كثير satisfying عزايم. هي بس اجى. دي كانت الحلقة لليوم، اعملوا subscribe، like، comment، discount، كل شيء. bye بس. احكي لهم bye، احكي احكي bye، احكي bye. بزرع. هلا هلا. بسبوسي.